سلام كما يتتصنحو تختاتلتن فتوتن رارا ميديا واناون موياون ميزاناون تحسوتات سعلت حيزنا قريبنا لنا أب نايلو محابريتانا أب تقراي مرتقام نمكياد 10 بليون بربجات تمدي بلو أملا تقراي مبل شوعي حقرو مرتقان مكياد زد اللقدم مجلوات كمستقبرون تفليتو زرزر حابريت لنا وطادرات منقسي إرترا قفا جميروم كابت قفا كارموز فتنو كل تمناسيات جمع بتأيتو عمالو لحلوي أعزاز سراويتون مناسي سكم تخصدهم عزيزلو أبز زعبات المتناون دهسيسنا لنا كلتها تركاوين مس حدا إثيوبياوي تقتلهم زي أبدوبا معربي إثيوبيا زقات أمزحتزن فتسامة بزملكت ون حلف هقراو دحننا إثيوبيا رضوان حسين مس مرحت صوماليان مزرراب ميستراون عزون سبهلم آخيبا كايدو منقست صوماليا مسحبرات إمريت عرب زنبرو ركب جواب بيلو نايزيو من كالوتن حابريتاتاتهم بزرزر كندسسينا چانالنا لايك شير سبسكرايب مقبر سترارا رايحونون ابتوم للمعلات زحازنا يوم حابريتاتات كنسقرم أب تقراي مرتقان مكياد 10 بليون بربجات تمدي بلو أب ملا تقراي مبل شوعي حقراو مرتقان مكياد زد الأدم مدلواتم كمز تقبرا مرتقا كايدوون توسينو حقراو مرتقا بورد إثيوبيا نزز فلتم مكتل أكابت بورد أي تتصفين واي أبز سمونزيم أب عديس هباب سخير مدرخزتها حقق تحقيم إسران 4 قنبت كلتاشهن 10 شمونتن نزكايد مرتقام ململافت سمت مرتقا كمز تقبرأيو أفل كاب حدا طريق ساب حدا لكاتيت دما مزقبا حطويات كاب شوعة لكاتيت كساب شوعة مكابيت مزقبا مرأستيم ككايد مخانو المفلات تخائلو زلوم أب ملات هاجر 15 وطاتات مرأت كم زهلو بمقلات نفس وكف حدا شحن 500 مرأتي كم زأنقدو تملاحيتو زلوم نز مرأت عن مكياد 10 بليون بر كم زتمدبز زتقلت انتخون نزد ما 310 شمونتش فتسمت مرأت كم زلو تحبيرو وزيت مرت 14 شمونتن وقعو كخون تثبيت يقبر بايتو كل تزبي أبو قعو قد فيسبوك أبز سفرو حابريتام اتمختل أكاب بورد أب تقراي مرت أخكايد مخان يتقيسو أب تكل المرت أخكايديو أبز قدايون مسكزيوم من حدار اتخلل مسنك أساو سلفتات بوليتي كادمام زرر بتخايدو كبلوني يتقيسو وزلوم أبتي قدم حموشت عمت تخايده حقراو مرت على 3 مليون حزبي كادمت تمزكيبو منبارو ጸብጻባትን ተመለኸቱ ኣብት መረጽ 47 ተነሓንሕቱ ድባት ክሳትፍ ከለዉ 8209 ኣብያተ ምኽሪ ፌደራል ክልል ዝተወዳደሩ ሕጹያትን ኣቕሪቦም ነይሮም 125 ሕጹያት ድማ ብውልቀውን ተወዳዲሮም ገዛእ ሰልፊ ብልጽግና በዝሒ ሕጹያት ዘቕረበ ሰልፊ እንትኸውን መረጽቲ ን445 መናብር ባይቶ ወከልቲ ህዝቢ ድምጾም ሂቦም ኣለዉ ኣብቲ እዋን ትግራይ ዝተወዝዑ 38 መናብር ግን ክፍቲ ኮይኖም ተሪፎም እዚ ድማ ብምኽንያት كلل زكاير زنبرا كوينات مبل شارشاي هاقراو مرتقام كم زيت خايدون زفلات يوم نزو سعيبو بركت زبالو تطقات زرائي زلون تخونو بفلاي دما بوغان حوحات حقوا فلطو كيتو هاباب تقراي مرتق كايدا يخلن زبل تقومو تاتقات موزت انحن تخون بركت زبالو تقومو ودباتو وتقومتو ودباتو وننتي بمرتقا بورد إثيوبيا زوستان زلون كقبر زحسابة زلو دما تقومو تاتنا سمعون زقاتلو يوم كامي قتل زبل دما مرأيون زدلو خينو كاتسيلو لهم وتادرات منقس إرترا قفا جميروم كابت قفا كهرموز فتنو كلت مناقسي دما بتقيت حريمو مالو لعلوي أعزاد سراويت مناقسي سوكم تكوس هدوم عزيزو لوم إذا زكات أماب إرترا عدشما أب إنقوسو زوبا كيندع كبابي قحتي لايم أبت قامي وعي تركب نشتو عدن تتكون كاب كباب عدي لازمت وتادرات مناقسيات نمقفاف نتعدي مس كباب وادما نتخبابا استعزبو خلت مناقسيات كهرمو أبز فتنو لو ساعتم بالعلوي عزازتهم وتادرات ود فرزون زتبخالم عزاز سراويت سقمتي كمستوس هذا اللوميو كابتبوتها زترخب حابرتها زملختهم إذا بعد شما بالعلقلتها مناسيات استفدت أما سقمتي دقاقم كمزلو زقلتو في الفلات بتقوان تود 4 عمت من أسيب بقبلو هيوتو كحلف كلو مسؤوز نبرا كالمن أسيد مام بمهرمتي حالفلو زلو زلع الحكمنا نمركابنا باس مراكم مستوس دادما تقليتو كلت يوم قديات مناسيات
ጉዳያት በትናብ ነብሶም ዝዘነበጥ ያይቲም ነዊሕ ርሕቀት ከይከዱ ከም ዝወደቁን ሐሰን ኢድሪስ ሐሰን ዝተባሃለ መንእሰይ ድማ ህይወቱ ከም ዝሳነ ኣብ ከባቢ ኣፉ ማህረም ዝበጽሖ ስዒድ ወዲ ሓያግን ካብ ሞት ተሪፎ ብዝሕዚ ሰዓት ኣብ ኣስመራ ሕከም ከም ዘሎ ዝግለጽ ድሕሪ ፍጻመ ስድራሟት ቀታሊ ወድና ይነገረና ቀታሊ ወድና ከይፈለጥና ይንቀብረን ብምባል ሬሳ ውላዶም ሐሰን ኢድሪስ ኣብ ፍርጅ ንኽጸንሕ ናብ ሆስፒታል ግን ዳዕሚ ድያቦም ዝጥቀስ ዘሎ ስድራ ቤት መዋቲ ድሕሪ ተዘጋጠመ ሰቃቅት ለተወዶም ናብ ፖሊስ ይግንዳዕ ምምሕዳር ከባብን ምምሕዳር ንእሶ ባን ብምኻድ ጉዳይ ማውታ ወዶም ክጻረ ቀታሊ ክንገሮም ዝሓተቱ እንትኾኑ ይኹን እምበር እቲ ጨውቀትሪ ዜጋታት ዝረሸና ገልጋሊ መልኪ ንዝበልዎም ኣዛዚ ሰራዊት ድማ ኩሎም ኣካላት ናይቲ ከባቢ ብዛዕባ እቲ ጉዳይ ምጽራይ ከይገብሩ መጠንቀቕታ ከም ዝሃቦም ዝግለጽ ኣብቲ ከባቢ ዝርከቡ ትካላት ፖሊስ ብምሕዳራት ጉጅለ ህግደፍ ቃንዞኦም ክሰምዑ ፍትሕ ክህቡ ዓቕሞም ከም ዘይኮነ ብምንጋር ንስድራ ግዳያት ከም ዘፋነምዎም ድማ እቶም ሰትራውን ዝገልጹ ቅድሚ ከባቢ ሓደ ወርሒ ኣቢሉ ያፌት የማነ ዝተሰየመ ትሕቲ ዕድመ መንእሰይ ኣብ ቀረና ኩዱ ተኹስ ዝቐትለ ምንባሩ ይርስዕን ጉዳይ ያፌት ድማ መዕለቢ ኸይረኸበ ሕዚ እውን ብተመሳሳሊ ኣብ ልዕሊ ክልተ መናእሰያት ዓዱ ሽማ ከምዚ ዓይነት ተግባር ምፍጻሙ ንብዙሓት ነበርቲ ኣቆጢዕሎም كلت تركيان مسحد إثيوبيا وتقتلهم أبدوبا ومعراب إثيوبيا زجات أمزحزن فتام بزملكة حبريتام زي أبوردا سوري كلت زجات تركن حد زجا إثيوبيا ويبعدوات كم تقتلوا من محدارة وردا أفليتهم من قصة تخلل بلعتهم بتحت عدين استفدت أمامت قعدي زي تفلت وشافاتو أربع تخبتين زبلوهم أكلات حتى تجيرلهم قتلتهم كلت تركيان بتحتن مرحمة كنؤمن بسوني نكو كم فتصمن حلف وردا سوري أب كلت زيجات تركب زوبا معرب أمام زركب وردا سوري نخلت معلتي كم زتنحون اعتمد كعتب فتتصمن الأوان أب تخباب زنبرهم عدات مسود ويبقسوا من بارم أب وردا دما ماجي توميس تبحلت أبانات وعزون كلهم أب بانك استبحال خبابي أب بانك استبحال خبابي تمد كعتي كم استفتتصمن زقلت زلوم بتحت عدز حضروا لبوتاتات علنا بتحت عدين حضروا بوتاتات علنا بتحت عديز حضر بتحت عدي اتهم بزحت عدين حضرلو بوتاتات علنا بموبايل نما جاب خدلوز نبرأوان أب منقدن كلو إيمت قاعد تفتيمو أب مونغونا مونغو ماجن أبزلو سفران كم زعينة نجار استفاد رأيون تبلو منقست خلال دوبا معراب إثيوبيا أبزوت أمغلاتي كلتا زيقنا تركو زلو مزاقنياتات بزحتن حدا إثيوبيا ونمرحمة كينام سغاتي لهم كبلا رقاقيتهم إذا بزي تفلت أربحت نسسا شفاتو استفاد أمان تخون منقست نزارمنا وتاقوار زفت شفاتو نمدلاي ناب حقن مقراب استواد حيل زتاب موفار سفيح صريحتات مخبار حقي كايدا لو بموبايل قبنياتات سنمسهر تعري كايد كم زلو قاليسو زلو ريس هابت متقعت زموت زيقاتات تركينا بادي سابات هلا إخونا لهم حلفي هاجراو دحنነት ኢትዮጵያ ሬድዋን ሁሴን ምስ መራሕቲ ሶማሊያ ንምዝረራብ ሚስጥራውን ዕጹም ዝተባሃለ ኣኼባ ተኻይዱ ሓላፍ ሃገራው ድሕነት ኢትዮጵያ ሬድዋን ሁሴን ምስ መራሕቲ ሶማሊያ ንምዝረራብ ናብ ሞቃዲሾ ኣትዩ ዘሎ እቲ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ መልእኽቲ ከም ዘብጽሕ ዝንገረሉ ዘሎ ሬድዋን ምስ ፕሬዝዳንት ሓሰን ሼኽ መሐመድ ዕጹ ኣኼባ ዘካየደ እንትኸውን ዝርዝር ናይ ተለዝብን መልእኽትን ብንጹር እኳ እንተዘይተፈልጣ ኣብቲ ዞባ ተኸሲቱ ዘሎ ሓድሽ ምዕባለ ማእኸል ዝገብረ ክኸውን كم سخلي كمتهم وانا دايركتر حقراو مردعتا دحنت إثيوبيا زخونا ريدوان ابز حلفة معلتات مسقدما من السرابي ناب جبوت تقوحيزون تخون بسنبت ناب جبوت زاتو أبي مس بريزدانت حق اسماعيل عمر قالهب بمرخاب بزعبا جيوبوليتيكا وبناتات زوباو سلام تسا تزراري بوم كلتيوم وقنات سلوم قد أباو نقداون متحقاز ركبنا محيال من لزابوم إثيوبيا مرحيا ودبات جبوت قد أفرق بحرناي تبتو زوبا ببزحن حزب نبتابان زعبيت حقر مخانا يو أفلتو أما خارج قدرات كرنا أفريقيا زخنا جيتها شور الداون مثل أخاب جيبوتي ترى نيروم وجن مقعدشوا يكون عدد سبب زعبا متصح ريدوان حسين مقعدشوا كنز بعزهم بوقعي زد سب حلا نجريلن منقست الصوماليا مستحبرات إمريت حرب زنبرو ركب كم سقارات كلهم قلتاوس من معنات كم استسناخل وافليتوم بيت مخرم من استرات هجرد حرزك هيروزتها مس إمريت عرب زنبرو من معنات كم زقارتو عبزوتو مقلتي علا وكيروزلوم زيوم مسودبات تام كل خالصها ساسرس من معنات تركبوا بز مسارات مسودبات بربرا بوسوسان كي سمايون استاساسرس من معنات كمون مس فيدرالون زبونت كلا الصوماليا استجبرس من معنات تسريزوم أبو كلتشن عصر
2016 بمحدار الصوماليلاند مسديبي وورلد استقبر سمعنت ወደ በርበራም زي فقاد መንግስት ፌደራል استفرم بموبايل كابنو حيوانات حيزختك او مصنيحا መንግስት ሶማሊያት ውሳነ ሉዓላውነት ሀገር ግዛታው ሓድነትን ቅዋምን መሐላው ተወሰደ ምዃኑ ሓቢሩ ብተወሳኽነ ሱጉምት ዝወሰደሉ ምኽንያት መርትዑን ናጽናት ሀገር ሀገራዊ ሓድነት ፖለቲካው ሉዓላውነት ሀገር ዘደኽም ተግባር ክብል ይገልጽዎ መንግስት ሶማል ከምዚ ዓይነት ተግባራት ሀገራዊ ሕግን ሉዓላውነት ዝጥሕስ ከምኡውን ሕብረት አፍሪቃ ውድብ እስላማዊ ምትሕጋዝ ሊግ ዓረብን ኣብ ዘይምትእታው ሰበጽሐ ስምምዕነት ዝጥሕስ ምዃኑን ትገልጽ እቲ ውሳነ ነቶም ንሓድነት ናጽነት ሶማልያ ዘደኽም ተግባራት ዝቃወሙ ዜጋታት ሶማልያ እውን ዝምልከት እዩ ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢት ሀገር ብዛዕባ ውሳነ ሕብራት ኤምሬት ዓረብ ሕብረት አፍሪቃ ንውድብ እስላማዊ ምትሕጋዝ ሕብራት መንግስታት እውን ኣፍሊጡ ዘሎ ተኸታተልትን ፈተውትን ራራ ሚድያ ሎም ዕለት ሓዝናዮም እዋናዊ ዜናን ሓበሬታን ዞን ክሳብ ሕዚ ክትከታተልዎም ዝጸንሐኹም ይመስሉ ነይሮም ተመልስና ብኻልኦት እዋናዊ ዛዕባታት ክንራኸብ ኢና ቻናልና ላይክ ሼር ሳብስክራይብ ምግባር ዝተራራራ ይኹኑ